السلام عليكم. هيا غرسو السردين. ها يا جماعة هاوليك tracteur، tracteur في البحر. راح يغرس، قال لك راح يغرس السردين. راح يغرس السردين. تراكتور في البحر يغرس السردين. هيك الحسيبي. السلام عليكم. انا في واد السبت هنايا مع الشيخ حميد. شحال رانا 14 juillet 2011 تاع فرنسا. الله ينعلهم. اخويا قبضونا. هاي في القاعة، هاي في القاعة. 130 سنة حميد. 130 سنة. 130 سنة. ايه راهم مازالهم. ودوكا راهم محتليننا ثقافيا. ورانا هنايا في البراكة. رانا هنايا في البراكة، هذه عشة قورايا واد السبت. دارينا bord la mer، مخلينا غير الشوا تاع السردين la grillade. السما راهي تشوف كيما تشوف حميد، زرقاء كالبحر. نسيت روحي وين راني. وين راك؟ والله نسيت روحي وين راني. راك مع نسيبك حميد في واد السبت. انا داير فيها MP3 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 والطرف قناوي يدور كما قال له. حميد راك في واد السبت مع نسيبك، راه يبريباري لك في الراطاطوي. الراطاطوي راك تشون كاميري وشوية راطاطوي هذه. كاميري لازم يا كيفاه. la ratatouille هذه دوك نقول لك واش فيها. راتاتوي، هاي la ratatouille، هذه la ratatouille فيها الدجاج. نقول لك كيف يطيبوها حميد. كيف يا محمد؟ هذه la ratatouille لازم لك une grande poêle، معناتها مقلة كبيرة. على حسب le nombre تاع الغاشي، كيما رانا اليوم 3 ولا 4 familles. مقلة كبيرة شغل تاع صحاب السفنج هذيك. نديروا لها morceau تاع زبدة، شوية زيت، تحب un poulet ولا تحب les escalopes de dinde. ديروا en petits morceaux en cubes. ديروا en cubes. ديروا en cubes les boulettes de viande hachée. Des boulettes تحب 40000 ولا 50000، كيما اليوم درنا 40000. دير شوية عكري، شوية فلفل كحل، وتقطع عندك pour 1 كيلو ولا 1 كيلو et demi تاع فلفل طرشي، واحد الكيلو تاع طوماطيش، واحد ثاني واحد الكيلو تاع بصل هكذا. هادو ما تخلطهم تميلونجيهم. دير اللحم قبل اللي يطيب، تسكرفج له واحد زوج حبات ولا ثلاثة تاع بطاطا، تنقيهم تسكرفجها خاش تذوب، مش كيما ديرها en morceaux. تسكرفجهم ومن بعد البصل والطوماطيش هذاك تخلطهم في الباسينه ولا، وكي يبدا اللحم يطيب يتقلى ترميهم من الفوق وتزيد لها شوية ماء باش ما يلصقش، تزيد لها شوية ماء هكذا. وتبريباري ودير لها شوية زيتون dénoyauté، شوية زيتون dénoyauté، تبريباري لها العظمات تاعها. كيما انا عظمات درنا 10 حبات، خاطر bon 10 حبات ينخلعوا الناس، 10 حبات رانا en 3 familles، بالك رانا واحد 22 de personnes. الله يبارك. هكذايا بالذراري وكذا. توجد دير شوية زيتون dénoyauté مقطع en rondelles، ترميه باش يزيد يطلق البنه، وشوية قروصه تاع واسمو تاع الزيتون. وتبريباري قلنا 10 عظمات، العظمات نديرهم مع التالي. وعندنا un morceau تاع 15000 تاع fromage blanc، fromage blanc هذايا كي تبقى واحد 10 minutes ولا ترميه قبل ما ترمي العظمات. ايوا ترميه ويهود الطياب تاعو ويزيد يطلق البنه. واسمها هذا la ratatouille. هذه عيطوا لها la ratatouille، ولا ratatouille كل واحد كيف يحب يدير، كاين اللي يدير لها الحوت، كاين اللي يدير لها المرقاز، كاين اللي يدير لها الدجاج، كاين اللي يدير لها viande hachée، يدير لها ال dinde، كيما حنا دايرين لها viande hachée على حسب الواجد. Viande hachée و un poulet désossé. والله ratatouille راهي لهيها. هاي تشوف اخويا حميد. شوف والله ratatouille هذه. باكيرو حبيبي ودي عنواني. راهي en cours. هذه تشبه drapeau تاع الجزائر. راهي en cours. خاصنا نزيدو نحركوها شوية. يا حبيبي ودي عنواني. الريحة زعما تخرج في الكاميرا حميد. الريحة حميد. نزيدو نطبقو الطرشي باش يطيب الداخل. طيبة على الجمر. طيبة لازم الجمر، هنا ماشي الجمر ما يديرش l'affaire. Oui. Oui الجمر. الجمر هو الصح حميد. يا حبيبي. الجمر هو الصح. هذه ratatouille طبعا الحرب. شغل تشكتشوكه تاع البحرية. نشوف نزيدو لها شوية معايا. انا طيب وحنون. هذه واش مصطفى؟ واش هذه؟ ratatouille. بعد بالك ايش روحك؟ انا بالحرب هنايا. الجبال. الجبال. او ال chef. Chef cuisine. Chef cuisine. هذه يطيبوها غير les marins حميد. غير les marins. غير les marins. غير اللي يعرف البحر. هذه هي دوك نحطوها. بوفاريك يعرفوا لها. بوفاريك يعرفوا غير الطرشي والحار. رضوان. رضوان. غير تاع طرشي وحار وبطاطا مقلية. باراسولو والعمان. باراسولو والعمان. هنايا باش يدخلها الطياب مليح. هذه احسان اللي راح نزوجوها. لا لا. شهر الجاي. قريب ما قاصني. قريب ما قاصني. قلينا صوروك. هذه. جيب لنا شوية ملح. لو كان نغطيوها باش يدخلها الطياب. ايوا. باش الطياب يعاود يولي السخانه تعاود تولي ليه.